السلام عليكم. اليوم بقدم لكم فيديو كيف تعمل فخ لأخوك. أول شي بتحتاجه TNT و lever و redstone و redstone torch، أبصر بعرف شكرها، وشجرة. أول شي بتحفر هيك، تحط هنا شجرة، تكبرها، لا غلط، بزبط شكل الفخ عشان الشجرة. غلط هيك. هسه نيجي نحط الشجرة نكبرها، ايوه هيك باجي بسويها. بعد احفر هيك، هيك. هناك شيء قادر امتلاكه سوف يكون مدهشا. هيك ننزل، وهاي عملنا هيك. هسه بنيجي بنحط هنا redstone، نحط redstone هذا طيب redstone، نحط من هون فوق lever، تسكرها. بيجي بتقيم بتحط TNT، تيجي بتسكرها. تلعب اونلاين انت وصاحبك، اخوك، ابن عمك، بيجي بشوف شجرة survival بس، بيجي بكسرها، بيقول شو في هون، شوف بيجي بفقع فيه TNT. هيك اليوم خلص الفخ. أرجو تحطوا like، مشاركة، bye.